القضية. السلام عليكم. موضوعنا في هذه الحلقة هو التاريخ، وأنا من هذه الناحية الحقيقة لا أريد أن أنافس أحد من المؤرخين، لأنهم ما شاء الله كفوا ووفوا، منهم حتى من كتب الموسوعة، ولكنني أريد أن أنبه إلى أن التاريخ حسب رأيي المتواضع يشكل اللبنة الأولى والمادة الأهم والمادة الأساس في دفاعنا عن قضيتنا وفي عرض قضيتنا أمام الروس أولا وباقي الهيئات الدولية ثانيا. التاريخ كله بيشهد أنه الشركس عاشوا على أرض القفقاز منذ بدء التاريخ المكتوب، وأيضا هناك أدلة تاريخية ولقى وحفائر تدل على أن الإنسان استوطن المنحدرات الشمالية والجنوبية لجبال القفقاز منذ حوالي 300 ألف سنة. في أدلة أخرى على وجود الأدية في هذا الإقليم منذ الأزمنة ما قبل التاريخية. هناك لوحة صلصالية عثر عليها في مكتبة نينوى، كاتبها أو مؤلفها هو الملك الآشوري نارام سن، الذي يقول بأن الخاتيين أو الحثيين أو الحاثيين كما يسمون، والتسميات بتختلف لكنها كلها تشير إلى مسمى واحد، ذهبوا بقيادة ملك اسمه مور هاتو قبل حوالي 3800 سنة قبل الميلاد من شمال القفقاز، ووصلوا إلى وادي الرافدين حيث أسسوا مملكة هناك. ما يهمنا في الحقيقة من البحث التاريخي هو أن نثبت لكل من يسأل ولكل من يريد أن يعرف، وحتى من نريد نحن أن ننبهه إلى قضيتنا، بأن الشراكسة أو الأدية كما يسمون أنفسهم سكنوا هذه المنطقة بشكل متواصل منذ فجر التاريخ المكتوب. نحن المطلوب منا أن نجمع أكبر عدد من الوثائق والمخطوطات واللقى الأثرية والتاريخية التي تشير إلى وجود الشراكسة على هذه الأرض، أرض القفقاز، منذ فجر التاريخ المكتوب. وهذا يعني ضرورة هذا العمل هي أنه عندما تبدأ القضية تأخذ منحى عملي وتنفيذي يجب أن نكون جاهزين بملف كامل متكامل عن تواجد الشراكسة في هذه المنطقة، ونذهب به إلى روسيا أولا لنطالب بحقوقنا. فإذا لم تتم الاستجابة بالشكل الصحيح نذهب بهذا الملف إلى محكمة العدل الدولية، إلى الأمم المتحدة، إلى هيئة حقوق الإنسان، وإلى كافة أجهزة الإعلام والتأثير الموجودة في الدنيا لنبرهن لها ونثبت بأن الشراكسة موجودون هناك من فجر التاريخ. اللقى الأثرية التي تم العثور عليها حتى الآن تشير مثلا في العصر النحاسي البرونزي اللي هو قبل حوالي 3000 سنة قبل الميلاد، عثر على 121 قبر ركامي أو دولمين في منطقة نالتشيك، وعثر فيها على خاتم يشير إلى النقوش اللي عليه كأنما هي شركسية. ثم جاءت ثقافة مايكو وعثر فيها على أكبر عدد من الدفائن واللقى الأثرية التي تفوق في عددها كل ما عثر عليه في كل أوروبا الغربية ما عدا اليونان،
وكلها ملأى باللقى والدفائن والألبسة والأسلحة وأواني الطبخ وأواني الشرب وأواني الطعام التي تزخر بالنقوش التي تدل على أنه هذه يعني مادة شركسية. في عصر متقدم بعد ذلك في ثقافة الكوبان الوسطى ظهرت أيضا دفائن في الدولمينات وفي القبور النفقية تدل على معرفة الشركس بالمعادن، أنهم بدأوا يستخدموا النحاس والبرونز في صناعة الأسلحة، رؤوس السهام والسيوف وما إلى ذلك. وعثر أيضا هناك على أدوات محلية لتصنيع النحاس، إذابته وتشكيله إلى آخره. في الثقافة المتأخرة أو في الحضارة الكوبان المتأخرة عثر على أسلحة وعثر على أشياء كثيرة، يعني خلينا نقول أدوات، بعضها كان مستورد من الخارج وبعض الآخر مصنع محليا. كما عثر على هذه الأدوات التي صنعت في مناطق الكوبان، عثر عليها في مناطق بعيدة مثل القرم وأوكرانيا، مما يدل أنه كان في تبادل واسع لصناعة الأسلحة. أيضا في ثقافة الدولمين أيضا الأخرى هناك أدلة على وجود المعادن في القفقاز، لأنه كان يأتي إلى القفقاز وفود تجار من مناطق ما بين النهرين اللي هي الحضارة المبكرة للمتاجرة لشراء هذه المعادن، والتي كان عليها طلب كبير جدا في مناطقهم. في ثقافة الدولمن والقبائل هذه كانوا يسموها الشركسي سكونة، لأنه كان بعضها يعني هذه الدولمينات منفذ بطريقة جميلة جدا، وسكونة معناتها غرفة المعيشة، كانت يعني مش فقط مدفن بل كان في إمكانية للمعيشة فيها. أيضا كانت توجد هناك أدلة على سكن الشراكس أو الأدية القدماء حول الأنهار اللي هي مثل فارس، كودز، شش، بسكوبس، أفبس، أوبين، طوابسة، زوابسة. وفي هذه المناطق عثر على حوالي 2200 دولمين. هذه الدولمينات ما هي أهميتها؟ أهميتها بالنسبة لنا هي أنه فيها لقى وأمتعة وملابس شركسية أدية تدل على أن هؤلاء الناس منذ ذلك الوقت تشكلت لديهم ما يعرف بالذائقة الفنية المميزة التي يظهر عليها حتى الآن الرموز والصور والتماثيل والنقوش المختصة بالشراكسة. أيضا بالنسبة لشمال القفقاز عثر أيضا هناك على أدلة كبيرة جدا على وجود الزراعة، أنه كانوا الناس يزرعوا ويربون المواشي، والتعدين كانوا يستخرجوا المعادن حتى يستعملوها في تصنيع الأواني والأسلحة كما أسلفنا. كل هذا إذا جمع يثبت لنا أن الأدية كانوا سكان هذه المناطق منذ أزمنة موبلة في القدم، وتركوا آثارهم اللي لمن عثر عليها المؤرخون والعلماء استطاعوا أن يربطوها بالشراكسة ربطا محكما
بحيث لم يعد هناك مجال لإنكار وجود الشراكسة منذ هذيك تلك الحقب القديمة وحتى الحقب المتأخرة. أكتفي بهذا القدر وأشكركم على إصغائكم.